عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. رجعنا لكم فيديو جديد. محتوى جديد اللي هو قررنا نشارك معكم افكار بسيطة لتزيين المنزل بمكونات اللي هي بسيطه. وكتوفر في كل دار. اليوم قررنا نزينوا واحد المرايه، والصراحة المكون ديالها ما يطيحش لكم عن البال، جات زوينة بزاف. يلا نكتشفوا جميع، خليكم مع الفيديو. الله. واش واجدين؟ عندك العظام ديال التمر؟ من اليوم ما باقيش غادي تلوحيهم. جبت لك فكرة سهلة وبسيطة اللي غتخليك تقدي واحد الديكور زوين بزاف وكيعطي منظر رائع. تبعوا معايا الخطوات. كما كتشوفوا هذه هي النتيجة النهائية ديال المرآة، كتجي رائعة. الا وصلتوا هنايا كنقول لكم شكرا بزاف على المشاهدة، وإلا عجبتكم الفكرة ما تنساوش تخليو لنا الاراء ديالكم في les commentaires، وإلا بغيتوا نبقاو نشاركوا معكم بحال هاد الافكار هذا خليوها لينا في les commentaires. تهلاو. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس؟ واحد النفس قتلتيني به. يلا سير. محتوى جديد اللي هو اللي هو اللي هو اللي هو اللي هو كواليس. واحد جوج ثلاثة. شحال هادي ما لحنا لكم فيديو، عرفتي راه ولينا، عرفتي ما عرفت اش ولينا. السلام عليكم. السلام. لاباس؟ كلشي مزيان؟ ولينا. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم الخوت.